الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى الله الله. وللآخرة خير لك من الأولى الله الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله. الله الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله. الله الله. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر الله وأما السائل فلا تنهر الله الله. وأما بنعمة ربك فحدث. الله صدق الله العظيم. ما شاء الله. الله.